اليوم جبت لكم أطيب تتبيلة سويتها للتكة دجاج والأجنحة الدجاج. هنا عندي 4 ملاعق لبن زبادي، عندي 5 فصوص ثوم، أنا استعملت هنا 3/4 الكمية تقريبا، ملعقة طعام زيت الزيتون، والبهارات البابريكا، نعناع مجفف، والكزبرة، فلفل أسود والملح. وهنا أيضا ضفت كمون، عصير ليمونتين، أنا هنا ضفت نص الكمية تقريبا، وخلطت المواد كليتها. آخر إضافة راح أضيفها هي الفليفلة الحمراء المطحونة، أنا هنا ضفت ملعقتين. وهنا التتبيلة صارت جاهزة، ضفت نص الكمية على التكة مال الدجاج، وضفت النص الباقي على الأجنحة مال الدجاج، وراح أتبلهم لمدة ليلة كاملة. ثاني يوم يلا أشويهم، تقدرون تتبلوهم لمدة 6 ساعات عادي. أنا هنا كان عندي عزيمة بالبيت فسويت لهم مشاوي، أكيد ما أنسى تكة اللحم والطماطة والبصل والفلفل.